اشتركوا في القناة عدد كبير من سلالات الكلاب ذات اللون الاسود لكن في نفس الوقت نيقة بطريقة خاصة وفي سياق هذا الموضوع سنرى في فيديو اليوم عشرة سلالات الكلاب سوداء تارييرا الروس الاسود تارييرا الروس الاسود هو من سلالة لن يتم العثور عليها في كل حديقة للكلاب في البلاد لأن هذه السلالة حديثة وما زالت نادرة في الولايات المتحدة وقد تمت تربية هذه السلالة من الكلاب لكي تستخدم في الجيش والشرطة لكن لا تدع هذا يقلقك إنهم كلاب وددون للغاية مع عائلاتهم وعلى عكس معظم سلالات الكلاب الأخرى الموجودة في هذه القائمة تحتاج هذه الكلاب لحلاقة منتظمة للشعر لأن الشعر إذا استمر في نمو وترك بدون علاج يمكن أن يصبح غير مريح تماما تارييرا الاسكتلاندي هذه السلالة تتميز بألوان متعددة مثل اللون الرمادي أو الأشقر ومعطف مخطط متعدد الألوان تارييرا الاسكتلاندي هي سلالة يتميز كلابها بشخصية كلب كبير وجسم كلب صغير والإثارة العالية والطاقة والإستقلالية يصل طول الكلاب عشر بوصة وهو طول المثل للأطفال الصغار وهذا الصيف هو الأنسب تماما للأسر أو لأولئك الذين لديهم أطفال تأتي سلالة كين كورسو بألوان أخرى بصرف النظر عن اللون الأسود حيث يمكن لهذه الكلاب السوداء أن تثير الخوف في القلوب والناس الذين ليسوا على دراية بهذه السلالة فدعني أخبركم أنه تم تدريب كين كورسو لاستياد الخنازر البرية وحراسة الممتلكات وعندما يتم تدريب كين كورسو تدريبا جيدا يصبحون كلابا إشماعي بشكل صحيح وفي نفس الوقت يمكن من يصبحوا عدوانيين لدرجة الخطر عندما تتم معاملتهم بشكل خاطئ ولذلك كفين هذه السلالة لا ينصح بها الموتديين عديم الخبرة الراعي البلجيكي يعرف كلب الراعي البلجيكي باسم رونين دايل في أوروبا وهذه السلالة لها مجموعة متنوعة من الألوان سلالة الراعي البلجيكي أنيقة ورشيقة لها معطفا أسودا طويلا ومظهرا رائعا ميشانيهان يجعل الجميع يندهشون ومن السمات الأخرى الرائعة نجد أنها سلالة رياضية وكذلك تحافظ على القدرة على العمل لقد كان يعرف في الأصل أن كلب الراعي البلجيكي يجمع بين براعة كلبا عامل ولطيف مع رفيق عائلي ومثل سلالات الراعي الأخرى تتطلب هذه السلالة أيضا قدرا كبيرا من التمرين كل يوم نيوفاوندلاند يمكن أن تكون كلاب نيوفاوندلاند أيضا بألوان مختلفة لكن اللون الأسود هو إلى حد بعيد لون المعطف الأكثر شيوعا لهذه السلالة العيلية الودودة نيوفاوندلاند هم من أكثر سلالات الكلاب الصديقة التي يمكنك اعتمادها لكنهم كلاب يفرزون اللعاب بشكل مفرد كما أنهم بحاجة إلى تنظيف المعطف بالفرشات باستمرار تم تربية سلالة نيوفاوندلاند في الأصل لمرافقة الصيادين كما أنهم يحبون السباحة في الماء لأن المعطف الأسود الكثيف يمكن أن يسبب لهم ارتفاع درجة حرارة الجسم في الصيف تم تسمية هذه السلالة من الكلاب باسم بيتر بان بسبب سلوكهما الشقي فهم كلاب مريحة طوال الوقت ونسبة إلى الاسم لدى هذه السلالة من الكلاب معطفا مسطحا يكون أسودا بالكامل لكن في بعض الأحيان يكون للكلاب بعض الشعر على الوذن وأحيانا على الذيل إذا كنت تبحث عن كلب أسود كبير ولكنك تحب الكلاب التي تبدو مثل الجراء الصغيرة فهذه السلالة من الكلاب هي المناسبة لك الكوند النرويج الأسود لا تقل هذه السلالة شاءنا عن سلالة الكلاب المتنوعة والمدهشة الأخرى لقد تم تربية هذه السلالة في النرويج للمساعدة وعلى رغم من صغر حجم هذه الكلاب إلا أنهم يساعدون في صيد الدبابة ويمكنهم حراسة الممتلكات بشكل جيد بسبب ارتفاع معادل ذكائهم وحتى عندما يتعلق الأمر بالرعي تتميز كلاب هذه السلالات بخفة الحركة لأنهم رياضيون كثيرا شناوتزر العملاق ربما تكون شناوتزر العملاق سلالة الكلاب السوداء الكبيرة التي يمكن أن تجذب انتباه محب الكلاب إنهم كلاب ناشطون وأذكية يصبحون سعدان عندما يكون لديهم وظيفة للقيام بها خاصة إذا كانت تلك مهمة تنطوي على حماية مالكهم المفضل يحتاج معطفهم إلى التنظيف بالفرشات بانتظام في المنزل وقصه بانتظام وإلا يمكن يتحول المعطف الأسود الجميل إلى معطف غير مريح ومهلم شيبيرك هذه عبارة عن سلالة صغيرة مستوطنة في بيجيكا وكانت في أويل القرن السادس عشر سلالة تركب السفن للقيام ببعض الوظائف مثل صياد الفيران وحراسة المستلزمات ولهذا السبب اطلقوا على هذه السلالة القبطان الصغير المعطف الأسود يبدو كثيفا على الأكتاف والرقب والسقين مما يعطي هذه السلالة صورة ظلية تبرز جسما كبيرا سميكا ويكمل وجه الثعلب نظرة فريدة من نوعها الراعي الألماني الأسود من المحتمل أن تكون على دراية باللون الأسود العادي لسلالة الراعي الألماني لكن هل تعلم أن أتاتي أيضا في جميع الأصناف سوداء؟ إذا وجهت وجها لوجهك الراعي الألماني الأسود قد تكون غريزتك الأولية هي الهرب لأنه يشبه الذئب الأسود لحد كبير وهذا اللون هو في الواقع نتيجة جينات المتنحية التي تؤثر على لون المعطف وبفضل هذه الجينات من الممكن أن تلد كلبة الراعي الألماني ذات اللون الطبعي جروا واحدا وأكثر بمعطف أسود كانت هذه الأنواع من أكثر سلالة الكلاب سوادا أخبرنا في تعليقات عن سلالة الكلاب التي رأيتنا تتميز بلونها الأسود أعترم غيرها